Bonjour à tous et bienvenue sur ma chaîne YouTube. Alors aujourd'hui nous allons retrouver pour une nouvelle vidéo concernant les 4e années moyennes والامتحان المقترح في اللغة الفرنسية اللي راح ممكن انه يكون موجود في الامتحان دورة جوان 2021. Alors كما عودتكم اعزائي التلاميذ راح نقرا لكم النص باللغة العربية وباللغة الفرنسية. اكيد en même temps راح نعطيكم الاجابات. دونك اذا راكم جديد في هذه القناة ما تنساوش تابوني في لاشين، اكتيفي لا كلوش pour recevoir toutes mes vidéos وبقاو حتى نهاية الفيديو لأنه حتى النهاية راح تلقوا كامل الإجابات. ابقوا معنا. راح نبداو الآن مع النص. دونك pour la protection de l'environnement يعني من أجل حماية البيئة. La protection de l'environnement يعني حماية البيئة est désormais يعني أصبح un sujet اللي هو موضوع primordial أساسي en ces derniers temps يعني في الآونة الأخيرة لأنه نعتبر البيئة est la source مصدر non seulement ليس فقط de nourriture يعني الأكل أو الماء الصالح للشرب non de l'eau potable mais aussi la source de l'air لكن هي كذلك مصدر للهواء que nous respirons الذي نتنفسه. Alors pourquoi la protection de l'environnement؟ إذن لماذا حماية البيئة est la question de survie هي سؤال البقاء pour l'être humain يعني من أجل الإنسان. D'abord protéger l'environnement أولا protéger يعني أولا حماية البيئة c'est protéger notre source هي حماية مصدرنا من ماذا؟ de nourriture يعني الأكل et d'eau potable. l'eau potable معناتها الماء potable معناتها صالح للشرب car لأن toute pollution يعني كل التلوثات فيني يعني تنتهي par se retrouver يعني نوجدوها هذه الملوثات الموجودة نوجدوها un jour يعني يوما ما راح نوجدوها في الأكل نتاعنا de notre nourriture dans l'eau que nous buvons يعني في الماء الذي نشربه ou dans ce que nous mangeons يعني في الأكل اللي رايحين ناكله. et ces polluants يعني وهذه الملوثات pouvant nous faire développer يعني هذه الملوثات ممكن أنها تعطينا des maladies اللي هي أمراض et des malformations وتشوهات. De plus, على الأكثر, l'air est absolument l'indispensable à notre survie. الهواء إذن هو الأساسي في البقاء نتاعنا. Pourquoi? Nous ne pouvons pas يعني إحنا ما نقدروش survivre يعني ما نقدروش نعيشوا plus de quelques minutes يعني مدة يعني بضع دقائق sans respirer بدون التنفس. Donc l'air nous apporte l'oxygène. إذن الهواء يعطينا ماذا؟ l'oxygène. Carburant اللي هو مثلا واش هي carburant؟ هو الوقود de nos cellules يعني الخلايا نتاعنا. Nous devons donc veiller à ne pas polluer notre atmosphère يعني ما لازمناش نلوثوا ماذا؟ notre atmosphère. واش هو l'atmosphère؟ هو الهواء يعني السينونيم تاع l'air. d'accord? Nous ne devons pas y rejeter des gaz nocifs يعني ما لازمناش نرمو des gaz يعني غازات سامة أو des particules dangereuses أو بعض الأشياء السامة والخطيرة pour la vie من أجل الحياة. Enfin في النهاية protéger l'environnement يعني حماية البيئة c'est préserver la biodiversité والحفاظ على واش على la biodiversité اللي هو التنوع. Les plantes et les animaux يعني الحيوانات والنباتات pouvons contribuer يعني باش هما ممكن أنهم يساهموا في الحياة نتاعنا الصحية. كيفاش؟ car لأن c'est parmi les espèces sauvages يعني من خلال هذه الأنواع المختلفة parfois encore inconnues وأحيانا تكون غير معروفة يعني بعض النباتات تكون غير معروفة بعض الحيوانات تكون غير معروفة que l'homme a découvert ou découvrira encore des médicaments يعني بفضلها راح الإنسان يكتشف أو ديجا اكتشف بعض الأدوية. عفوا أعزائي التلاميذ على هذا الانقطاع. En conclusion pour assurer la survie يعني في النهاية باش نضمنوا البقاء et donc l'avenir de l'humanité ومستقبل الإنسانية il est indispensable de protéger l'environnement هو أساسية حماية البيئة الآن أو في يومنا هذا. donc maintenant هذا فيما يخص النص راح الآن نمروا إلى الأسئلة وأكيد مع الأسئلة راح نخلي لكم الإجابات. إذا تابعوا معي أعزائي التلاميذ. alors جينا الآن الأسئلة تابعوا معي مليح. compréhension de l'écrit اللي هي على 13 نقطة. choisir la bonne réponse يعني راح نختاروا الإجابة الصحيحة. le type de ce texte يعني نمط هذا النص من نوع النص هل هو explicatif avisé narratif هل هو شرحي لكن بنظرة أو بهدف سردي
هل هو ناراتيف يعني وصفي سردي افيزي ارغيومونتاتيف حجاجي، هل هو سردي حجاجي، هل هو يعني اكسبليكاتيف شرحي افيزي ارغيومونتاتيف يعني شرحي حجاجي. اذا الاجابه اللي راح تكون في هذا النوع من انواع النص هي اكسبليكاتيف افيزي ارغيومونتاتيف. علاش قلت بلي اكسبليكاتيف افيزي ارغيومونتاتيف؟ باسكو راهي عندنا اون كونكلوزيون، راهي عندنا دابور، راهي عندنا انسويت. نمروا للسؤال الموالي. Quel est le thème abordé dans ce texte؟ يعني ما هو الموضوع اللي راه يهضر عليه الكاتب في هذا النص؟ الموضوع هو، تبعوا معايا راح نشوفوا الإجابة. Le thème abordé dans ce texte est la protection de l'environnement. حذري أعزائي التلاميذ كي تبغوا تجيو تكتبوا الإجابة ما تكتبوش فقط la protection de l'environnement، من الأحسن تكون كإجابة كاملة، يعني أنا كنكون صحيحة في امتحان ولا نلقى باغ كتبت لي لا بروتيكسيون دو لونفيرونمون راح نعطيك نفس العلامه، نصف العلامه. داكوغ جونغ بيان تكتبوا تعلموا من الان، باسكو راكم طالعين للليسي، راكم تطلعوا للجامعه، دونك اوتوماتيكمون راح تعاودوا نفوسكم على كيفيه الاجابه. دونك لو تيم ابوردي دون سو تيكست اي لا بروتيكسيون دو لونفيرونمون. نمروا للسؤال اللي بعده. السؤال رقم 3 راح يقول quelle est la thèse défendue par l'auteur؟ لا تيز معناتها الاشكاليه، ما هي الاشكاليه اللي راه الكاتب راه يديفوندي عليها، معناتها راه يدافع عليها. واش هذه الاشكاليه؟ اكيد الاشكاليه دائما نلقاوها في بدايه النص. الاشكاليه فاش لا تيز توجور ا سو retrouve au début du texte. d'accord alors راح نشوفوا الاجابه كيفاش راح تكون. لا تيز ديفوندي بار لوتور اي، راكم تشوفوا اعزائي التلاميذ في كل مره نجاوب يعني راح نعاود نكتب نصف الجواب، باردون نصف السؤال. دونك لا تيز ديفوندي بار لوتور اي يعني الاشكاليه اللي راه يدافع عليها الكاتب هي لا protection de l'environnement est désormais un sujet primordial en ces derniers temps, vu que l'environnement est la source non seulement de nourriture et d'eau potable, mais aussi la source de l'air que nous respirons. donc هذه هي الاشكاليه اللي راه يدافع عليها الكاتب في هذا الامر. نمر للسؤال رقم 4. Alors maintenant on arrive à la question numéro 4. Réponds par vrai ou faux. يعني راح نجاوب بصح أو خطأ. La pollution de l'environnement يعني تلوث البيئة développe des maladies معناتها يعطينا أمراض، وهذه إجابة كيفاش؟ صحيحة vrai. سؤال رقم 2. Nous pouvons survivre sans respirer يعني نستطيع أن نعيش بدون تنفس، وهذه إجابة أعزائي التلاميذ خاطئة، لأنه لا يمكننا التنفس بدون أو العيش بدون تنفس. Numéro C. La biodiversité اللي هو التنوع البيئي est une source هو مصدر للأدوية، وهذه إجابة أكيد صحيحة. أما السؤال الموالي la protection de l'environnement يعني حماية البيئة et le devoir de l'homme هو واجب الإنسان، وهذه أكيد إجابة صحيحة. ونمر للسؤال الموالي. الآن أعزائي التلاميذ نيميرو 5. كيسيون نيميرو 5 واش قلنا غوليف دو تكست يعني راح نستخرجوا من النص واش دو مو دو لا ميم فامي كو بوليسيون يعني كلمتين من نفس العائلة نتاع بوليسيون. يعني أعزائي التلاميذ كما كنت ديجا شرحت في دروس سابقة بوليسيون معناتها تلوث، ومو دو لا ميم فامي يعني كلمة من نفس العائلة. واش هي الكلمة من نفس العائلة؟ يعني نسيبو عندهم لو ميم راديكال، مثلا كيما هنا بولي هو لو راديكال. إذا الإجابة راح تكون كالآتي. الإجابة راح نلقاوها بوليي بوليوم بوليي بوليوم. راكم تشوفوا عندنا هذا الراديكال اللي راني مسطر عليه هكذايا، هذا هو لو ميم راديكال، هذا اللي راح تلقاوه يتكرر. داكوغ هذا فيما يخص السؤال هذا. في الشطر الثاني من السؤال قلنا اعطوني سينونيم يعني كلمه يعني مفرد بروتيجي. بروتيجي نعرف بلي كلمه بروتيجي معناتها يحمي، الكلمه اللي تشبه لها في المعنى هي يعني بريزيرفي، هي هايليك فوالا بريزيرفي. دونك بروتيجي سينونيم ديالها هي protéger. Pardon, protéger c'est l'intérieur préservé. Voilà. هذا في مخص question numéro 5. نمر الآن أعزائي التلاميذ question numéro 6. قالنا فيه préciser le type يعني نحددوا النوع et la forme والشكل للجمل الآتية. تبعوا معايا أعزائي التلاميذ. Alors نحن نقرأ لكم الجملة الأولى. Alors pourquoi la protection de l'environnement est la question du survie de l'homme. هنا راكم تشوفوا هذه الجملة أعزائي التلاميذ باش نعرف النوع نتاعها راهي سهلة باسكو راهي تكون ب point d'interrogation. إذا le type c'est interrogative. alors le type تاعها هو interrogative. قبل ما نروح نشوف لا فورم تاعها، دونك بما ان لا فورم تاعها ما راهيش فيها نو با يعني راهي جمله عاديه، دونك هنا واش راح نقولوا عليها affirmative. affirmative داكور. اذا
نحن نقرا لكم الاجابه. لو تيب تاع هذه الجمله هو انتيروغاتيف. علاش انتيروغاتيف؟ باسكو راهي كلمه بي بوين دانتيروغاسيون كيما راكم تشوفوا فيها. ولا فورم تاعها علاش افيرماتيف؟ لانه هنا افيرماتيف راهي جمله عاديه ماهيش فيها نو با، ماهيش جمله منفيه. داكور، هذا فيما يخص الاجابه تاع الجمله الاولى. الجمله اللي بعدها il est indispensable que l'on protège l'environnement. هو اساسي على ان الانسان يحمي لنا هذه البيئه. اذا هذه الجمله نتاعنا راهي حنا نعرفوا انواع الجمل، عندنا ديكلاراتيف، انتيروغاتيف، اكسكلاماتيف وامبيراتيف. بما ان الجمله هذه راهي تبدا ماجيسكول وتنتهي بنقطه، يا اما تكون ديكلاراتيف يا اما تكون امبيراتيف. لكن هنا لو سونس دو سيت فراز راه الجمله المعنى نتاعها راه امري. اذا هنا يقولوا لو تيب سي امبيراتيف، لكن لا فورم نتاعها واش هي؟ سي امبيرسونيل. impersonnel. Je sais très bien بياكم قارين هذا الدرس. هو impersonnel يعني مبني للمجهول، مبني للمجهول. donc le type impératif أمري. la forme تاعها سي impersonnel. كيفاش؟ impersonnel. نمروا للكيستيون نيميرو 7. هنا كيستيون نيميرو 7 راهي سهله اعزائي التلاميذ، يعني ما كانش منكم اللي ما يعرفش لا بريزون دو لانديكاتيف و تيرمينيزون تاع بريزون دو لانديكاتيف. écrit le verbe entre parenthèses au présent de l'indicatif. يعني راح نكتبوا الافعال اللي راهي بين قوسين فاش في البريزون دو لانديكاتيف. الوغ هنا عندنا نو وعندنا لو verbe finir par détruire la biodiversité. يعني هنا عندنا فينيغ رايحين نصرفوا في البريزون دو لانديكاتيف مع من مع نو. اذا نعاود نذكر فقط بالتيرمينيزون اللي هي اي اس اي اس اي تي اي دي اس او 1 اس اي دي اس زد اي دي اس او ان تي. هنا بما انه مع نو راح نديروا الاجابه اي دي اس او 1 اس وراح تكون الاجابه كالاتي فينيسيون. دونك هنا فوالا اي دي اس او 1 اس راح نقلع داك الاي ار وندير في مكانها اي دي اس او 1 اس. رقم 8 عندنا لو فيرب اتر اكيد راح نصرفو في البريزون دو لانديكاتيف. نعاود نذكر به ما كانش مشكل. جو سوي tu es il elle est nous sommes vous êtes ils sont elles sont. هنا بيان سور مع notre environnement c'est notre حنايا. donc c'est pas nous attention c'est pas nous c'est notre environnement. هنا être en danger. donc هنا الاجابه راح تكون كالاتي. عفوا الاجابه est en danger. d'accord يعني نحن ماهيش نحن بهذاك المعنى. داكور نوتر انفيرونمون اي اون دونجر. هنا ما نقدوش اذا كنتو بتقولوا لي نو يعني ما حاش نقدو نقولوا نو سوم اون دونجر، لكن البيئه نتاعنا. داكور انفيرونمون سي ال. داكور دونك ال اي اون دونجر. داكور ال اي اون دونجر. داكور نيميرو 8. عفوا نيميرو 8 remplace dans la phrase suivante je par nous. يعني راح نحولوا من السنجولي راح نحولوا للبلوريال. pour protéger l'environnement je nettoie la rue et je ménage des espèces vertes. je ménage des espèces vertes. donc هنا راح نحولوا هذه je pardon الى nous. donc pour protéger l'environnement nous. donc راح نشوفوا الاجابه كيفاش راح تكون. تابعوا معي. donc nous nettoyons. d'accord nous nettoyons. حتى لنا اعزائي التلاميذ هنا قلنا قبل هذا الفيديو لي فيرب اللي يكملوا بوسمه بالايكغيك. هنا راح نشوفوا ندير نيتوا. داكور داك الايكغيك نحيناه ورحنا درنا في مكانه اي. دونك ما عندناش الاجابه كيفاش راح تكون. دونك راح نرجعوا هذوك النو الايكغيك. نو نيتوايون لي رو اي نو زاميناجون. هذا كنا الافعال اللي يكملوا بالجي. داكور كيما مونجيو كاع في نو راح لهذاك الجي قدام الاو ان اس راح نديرو او. داكور فلي باسكو كل ما باغ اكزومبل كل ما نديرو هنايا لو او راح تقول اميناغون. داكور نقراوها اميناغون نديروها اميناجون دي اسبير فيرت. دونك هذا ما يخص الاجابه من الاسئله من 1 الى 8 كانت على 13 نقطه كانت في متناول الجميع. الان نمر الى الوضعيه الادماجيه. الو اعزائي التلاميذ في لا برودكسيون ايكريت اللي عليها 7 نقاط. هذه المره هما طلبوا منكم انهم تكتبوا ان تكست ارغيومونتاتيف يعني فيه حجج. داكور فيه حجج فيه اسباب وحجج. donc voici le développement d'un texte argumentatif à quel il manque une introduction et une conclusion. rédige-les en tenant compte de leurs caractéristiques. donc هنا واش طالبين منا هاد النص الحججي رايحين نكملوا حنا الانترودكسيون من عندنا وراح نكملوا النهايه من عندنا لا كونكلوزيون. هما فقط عطاونا لو ديفلوبمون اللي ماهوش فيه بزاف. دونك راح نقرا لكم العنوان لا بيوديفيرسيتي اي اون دونجي يعني التنوع البيئي في خطر. راح نقرا لكم واش طلبوا منا. هما قالوا لنا فقط نديروا انترودكسيون والنهايه. هما راهم طالبين منا نقراو لنا هذه.
d'une part يعني من جهة أخرى l'homme détruit les forêts يعني الإنسان يهدم الغابات chaque année كل سنة c'est plus de 10 millions d'hectares qui disparaissent يعني أكثر من 10 ملايين هكتار التي تختفي une catastrophe pour la planète هي كارثة من أجل البيئة نتاعنا والأرض نتاعنا la déforestation c'est-à-dire التصحر met en danger des milliers d'espèces animales يعني هو كذلك هذا التصحر يؤدي إلى يكون خطر على العديد من الأنواع تاع الحيوانات وكذلك النباتات. d'une part كذلك من جهة أخرى la biodiversité est menacée يعني هذا التنوع البيئي مهدد كذلك par la pollution يعني مهدد باش بالتلوث qui perturbe bien sûr les écosystèmes الذي يهدد les écosystèmes يعني المصادر البيئية ce qui crée la réchauffement climatique اللي يدير لنا الريشوفمون كليماتيك اللي هو الاحتباس الحراري qui la cause bien sûr هو سبب تاع le changement climatique sur terre اللي هو سبب في التغير المناخي على الأرض cela provoque bien sûr هذا يسبب لنا يسبب النواش la disparition de certaines espèces يعني اختفاء تاع بعض النباتات. راح نشوفوا انا واش درت لكم هنا اعزائي التلاميذ اكيد جو سي بلي راكم اون كاتريام اني نورمالمون ما نشرح نعطيكم كامل الاجابات يعني نخلو التلميذ شويه يعتمد على نفسه لكن معليش قلنا نعاونكم شويه بهذه الوسائل. تبعوا معايا لا بيوديفرسيتي اون دونجي. اولا راح نعطيكم الانتروداكسيون درتها لكم. تبعوا les activités humaines sont les principales sources de la dégradation de la biodiversité. Pour survivre et pour avoir une condition de vie meilleure, l'homme a besoin d'accroître et d'agrandir sur Terre, via cette terre, et utiliser les ressources biologiques. En tant de mots, l'homme détruit l'environnement inconsciemment. On peut vraiment dire que la biodiversité est en danger. Mais pourquoi et quelles sont les principales causes? يعني ما هي الأسباب ولماذا وما هي الأسباب هاد la biodiversité يعني علاش راهي في خطر. هذا فيما يخص الوضعيه الادماجيه فيما يخص الفقره الاولى الانتروداكسيون. الان راح نشوفوا الوسمه النهايه اللي اقترحتها لكم. فوالا راح نخليكم فقط القليل من الوقت لان باش تشوفوه بالمقدمه اللي درتها. نورمالمون الوقت راه كافي تقدروا يعني تحذفوا الفيديو باش تشوفوا هذا الانتروداكسيون. نمروا للنهايه la conclusion. Alors la conclusion, alors l'homme doit être conscient يعني الإنسان يجب أن يكون واعي que ces actes يعني بأن التصرفات تاعو peuvent nuire يعني ممكن أن تزعج l'environnement يعني ممكن أن تزعج البيئة ce qui implique qui est très important يعني ما هو ضروري de prendre ces mesures dès maintenant pour préserver l'environnement et l'écosystème يعني الإنسان لازم يدي الاحترام تاعو باش يحافظ على البيئة ويحافظ على التنوع البيئي ويحافظ لنا كذلك على المصادر البيئية. إذا أعزائي التلاميذ هذا فيما يخص الموضوع اللي هذا اليوم اخترت لكم هذا الموضوع لأنه مقترح بشدة فيما يخص امتحان الشهادة التعليم المتوسط المقرر في دورة جوان 2021. نتمنى التوفيق الكامل التلاميذ وإذا راكم جدد في هذه القناة ما تنساوش تابونيو في لاشين اكتيفي لا كلوش pour recevoir toutes mes vidéos. Merci beaucoup على l'abonnement, merci beaucoup على le soutien, merci beaucoup على l'encouragement. نتمنى لكم التوفيق و à la prochaine vidéo. Ciao ciao.